السلام عليكم. اليوم باش نصلحوا مع السنة الثامنة أساسي تمارين الكتاب صفحة 99. نبدأ على بركة الله بالتمرين عدد 1. تمرين 1 صفحة 99. خلق اكتب كل مجموعة من المجاميع التالية على صورة قوة لعدد صحيح طبيعي دليلها 3. يعني فرض علينا باش نكتبوا المجموع في صورة، ناخد المجموع الأول 2 قوة 2 مع 2 قوة 2، يحبها في شكل عدد صحيح طبيعي وقوة متاعه و3. يعني يحبها في شكل قوة 3. بعبارة أخرى يحبها في شكل مكعب. ما معنى في شكل مكعب؟ معناها هذه ثم زوج طرق. ثم طريقة تقليدية هي طريقة الحساب. 2 قوة 2 هي 4 و2 قوة 2 هي 4. 4 قداش؟ 8. التلميذ حافظ 8 هي 2 قوة 3، إذن هي مكعب. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية هي الطريقة متاع التلميذ فاهم درس. 2 قوة 2 مع 2 قوة 2 هي نفس العدد، مرتين في 2 قوة 2. يعني العدد هذا تشوفوا فيه وكاين وخلف نجمة مع نجمة يساوي شنو؟ زوز نجوم. وكي تكتبها هاك تولي كيف 2. هذه هي 2 قوة 1 في 2 قوة 2 تولي 2 قوة 3. طبعا يقول التلميذ يقولك هذه أسهل. صحيح أسهل. علاش؟ على خاطر 8 نعرفوها اللي هي 2 قوة 3. تصور هذيا تجيني يساوي 3785. 3785 وإلا ضد 10918. منين نعرفها اللي هي قوة 3؟ هذوما في العمليات البسيطة يمشيو بالكدا. لكن يلزم التلميذ يكون عارف الحيل هذوما باش ينجم يخدم السهل والصعيب. ناخدو توا ذي. شوف 3 قوة 2 مع 3 قوة 2 مع 3 قوة 2. هنا زاد التلميذ قادر باش ينجم يخدمها بالطريقة البسيطة. 9 مع 9 مع 9. أما احنا هذه نفس العدد يتعاود. 3 في 3 قوة 2 دونك تساوي 3 قوة 3. عندك 4 قوة 2 مع 4 قوة 2 مع 4 قوة 2 مع 4 قوة 2 قداش من مرة؟ هو 4 مرات في 4 قوة 2 أو يساوي 4 قوة 3. هذا بالنسبة للتمرين الأول. نمشي توا للتمرين الثاني. تمرين 2 صفحة 99. أنا أكتب كل مجموعة من المجاميع التالية على صورة قوة. يعني هو باش يعطيني عدد يلزمني نكتبه في شكل قوة.
عدد، قوة عدد. دونك هنا مفتوحة الحكاية. كيفاش باش نبدا نخدم؟ نبدا نخدم سويفون والتمرين كيفاش يتطور معايا. باه ناخد 4 مع 2 قوة 2 يساوي 4 مع 4 يساوي شنو؟ 8. 8 يساوي 2 قوة 3. هاكا كتبته في شكل القوة. دونك بالنسبة الأولانية تمت. نمشيو للثاني. نشاط تاني. 4 مع 2 قوة 2 مع 2 قوة 3. هنا تلميذ مدعو إلى وضعية لابد باش يتفكر، اللي هي لازم يكون عنده رابط ما بين الأسئلة. كي يشوفها هذه ميقولش خلينا نحسبها 4 مع 2 قوة 2. هي ديجا هذه تفكروا في الأخرى القديمة اللي عملناها تو قداش لقيناها هذه؟ 2 قوة 3. هذه حسبناها منذ قليل، لقيناها قداش؟ 2 قوة 3. نعوض مباشرة ونكتب ما سبق مع 2 قوة 3 جديد. ولا عندي توا 2 قوة 3 مع 2 قوة 3 يعني 2 في 2 قوة 3. دونك 2 قوة 4. هكا التلميذ يولي عنده الروابط في مخه، ميبداش يخدم في تمارين. تخيل انت مثلا تجيني العملية هذه 4 مع 2 قوة 2 مع 2 قوة 3 مع 2 قوة 4. تخيل انت مثلا انا ما عنديش الرابط. الرابط شنو؟ يعني اللي هذه هي هذه. كيفاش؟ باش ترسيلي نخدم فلوس 4 مع 2 قوة 2 قداش؟ 4 مع 2 قوة 3 قداش؟ 8 مع 2 قوة 4 قداش؟ 2 في 2 في 2 في 2 16 يساوي 4 و4 8. 8 و8 مع 16. 16 مع 16 يساوي 32. 32 ومن بعد يلزم يطلع لي 32 هذه هي قوة شنو؟ تلميذ لازم يكون برشا فيه كفاءات باش يتبع. هي نظرة بسيطة تجيبلك الحل. 32 هي 2 قوة 5. على فكرة 32 هذه هي عدد الأعمدة متاع قبة المنزل. تعرفوها ما قبة متاع المنزل؟ قبة متاع المنزل هي هندسة عبقرية فيها عروس. العروس هذوما ماشيين من القاعة ويطلعوا ويمشيوا من بعض في سقف اسمنتي، لكن هنا في البلايص هذه بولار ما بيناتهم. والعروس هذوما مغروسين في القاعة، يبدأوا خشان ويمشيو يجوادوا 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 لين يوليو في الآخر يتقابلوا في نقطة. علاش؟ على خاطر ممنوع باش تحط في البناءات هذه الرياضية باش تحط عرسة الداخل في وسط القبة باش تشد هنا، يلزمها كلها فارغ. دونك تم عبقرية في الهندسة.
عدد العروس هذوما هو 32 حرس. بالنسبة للجماعة اللي ما حسبوهمش، دعوة نهار كي تمشي غاديك تبداو تدورو بالقبة فك الممشى متاعها، تقمر واحدة وتبدأ 1 2 3 4 5 وتحسب فيهم تلقى 32 عرس. نرجع لموضوعنا تو. أعطيني تو 4 قوة 2. لا، 4 مع 2 قوة 2 مع 2 قوة 3 مع 2 قوة 4 مع 2 قوة 5. هذي يساوي أخت هذا كل مما سبق هو هذا يساوي شنو؟ 2 قوة 5. وهذا جديد 2 قوة 5. دونك تساوي 2 في 2 قوة 5 تساوي 2 قوة 6. اش قال لي من بعد؟ قال لي ما هو تخمينك بالنسبة لي؟ التخمين، شنو معناه التخمين؟ انظر عدد المدود. 2 قوة 74 مع 2 قوة 75. شنو العدد هذا؟ هذايا نخمن. ما معنى تخمينك؟ التخمين هو أن تستنتج قاعدة، نتيجة، بدون برهان، من غير ما عندكش الدلائل الكافية ولا الباجاج الكافي باش تبرهن. لكن مما سبق شلون تشوف هذي، تشوف هذي، تشوف هذي، تشوف هذي، تقول هذي زادة تخضع لنفسي القاعدة. لكن عندك برهان؟ ما عنديش. باهي، شنو هو القاعدة؟ نشوفوا هذه 4 مع 2 قوة 4 النتيجة السهلة 2 قوة 5. يعني آخر عدد هو 2 قوة 4 والنتيجة 2 قوة 5. هنا آخر عدد هو 2 قوة 3 والنتيجة 2 قوة 4. هنا آخر عدد هو 2 قوة 2 والنتيجة 2 قوة 3. توقع هنا في آخر عدد هذا 2 قوة 75. دونك النتيجة هي شنو؟ 2 قوة 76. يعني من 5 نزيد 1. هذيك هو التخمين. عندك برهنة؟ ما عنديش. علاش؟ ما قلتليش برهن انت، وممنوع عليا باش نبرهن. مش ممنوع معناها ممنوع اللي برهن باش نعاقبوه، لكن تتسمى خرجت على الموضوع. وربما البرهنة هذيك تستحق كفاءات انت لا تملكها، لكن التخمين نجم. هاي شوفوا ترى العدد الجديد المنتوج. قالك 4 مع 2 قوة 2 2 قوة 3 2 قوة 4 مع 2 قوة n توفى ب2 قوة n. النتيجة بالطبيعة هي 2 قوة n مع 1. باهي، نمر الآن إلى التمرين. ثم تمارين بسيطة كما تمرين 3. قالك أحسب كيف باش نحسبهم توا؟ نحسب إلا 5 قوة 3
مش تفهمنا احنا تو في الحساب. مراعاة أول حاجة العلم. علاش؟ لأن العدد سالب ودليل القوة فردي. علاش تساوي 5 في 5 في 5 125. 11 قوة 2. 11 في 11 يساوي، هذه من الأعداد اللي لازم يكون حافظها. ثم إلا 3 قوة 4 يساوي، هنا كما وصيت العدد سالب ودليل القوة الزوجي، دونك يساوي 3 قوة 4. 3 قوة 4 من الأعداد اللي طلبت منكم باش تكونوا حافظين. قداش تساوي 81. ثم إلا 3 قوة 2 في إلا 3 قوة 4. هنا عندي ضرب وقوة، زعما نضرب الأعداد في بعضها ومن بعد غير روحك. هنا استعمل القواعد ثم من بعد توجيني الأولويات والخدمة. إلا 3 قوة 2 في إلا 3 قوة 4 يساوي إلا 3 قوة قداش؟ 2 مع 4 يعني 6 يساوي 3 قوة 6. 3 قوة 6 هي 3 في 3 في 3 في 3 في 3 6 مرات. هنا المطلوب هو قال لي احسب، نحسب 3 قوة 6 يساوي 729. منين جاتني؟ هنا 3 قوة 4 81. 81 في 9 729. يقول لك احسب، ما عندكش برشا راهو حلول، لازم تحسبوا العدد. ثم أفكار بسيطة اللي هي 9 في 81. أما باش تحسبها ما يقولكش اعطيها لي في شكل قوة. عندك إلا 7 قوة 3. هذوما طبعا راهم تمارين بسيطة. علاش؟ فلسفتهم شنو التمارين البسيطة؟ هما اللي تعلموا بهم القواعد والتطبيق الأولي تاع القاعدة. إلا 7 قوة 3 يساوي إلا 7 قوة 3. و7 قوة 3 تساوي كم؟ 343. ثم تمرين عدد 4 أحص أيضا، لكن في الكسور. إلا 5 على 4 قوة 3. القاعدة اش تقول لي؟ تقول لي دليل القوة فرد والعدد سالب، دونك النتيجة باش تكون سالب. القاعدة اش تقول لي؟ أ على ب قوة 3 يساوي أ قوة 3 على، دونك تساوي النتيجة 5 في 5 في 5 125. 4 في 4 16. 16 في 4 يساوي 64.
2.1 قوة 2. شنو هو الحل هنا؟ هنا الحل يا إما هو قال لي احسب 2.1 قوة 2 يساوي. مش نحسبها يعني، ثم زوز حلول يعني ما يكتبها في شكل كسر. 21/10 قوة 2 يساوي 21 قوة 2/10 قوة 2 يساوي 441 على 100. ولا طريقة بسيطة 2.1 في 2.1 ونخدمها. تطلع لي 4.41. مقبول. واضح. تو تمرين ضد 5 قال لي اكتب تمرين 5 اكتب على الشكل قوة يعني اكتب على شكل قوة. اكتب على شكل قوة شنو هو العدد اللي مدهول؟ إلا 2 قوة 7 في إلا 2 قوة 5 في إلا 2 قوة 11. شنو نعمل هنا؟ طبق القاعدة. ايش تعطيني إلا 2 7 مع 5 مع 11 يعني إلا 2 قوة قديش؟ 7 و5 12 وزيد 11 تولي 23. الجليل القوة هنا إذا كان أنا نحب نزيد نواصل. تخيل لو كان نكتب له هكا وعدد سالب ودليل قوة فردي ونقول له هاي النتيجة. في بالكم هذه صحيحة كنتيجة لكنها كإجابة على السؤال غلط. لو خلي اكتب في شكل قوة إن عدد صحيح نسبي. هذه ما هيش في شكل قوة، هذه عملية خاطر إلا البرة هاي النتيجة. هل هاي التلميذ ينتبه للأمور هذه ويطبق به؟ نزيد ونواصلوا تمارين أخرى. تمارين تبع 5 ناخدو العداد اللي بعده. إلا 7 قوة 6 إلا 7 قوة 6 في إلا 7 قوة 12 في 49 قوة 5. هذا مزوز كيف نحط إلا 7 6 مع 12 18 49. شكون يعرف؟ هي 7 قوة 2 49 7 قوة 2 الكل قوة 5. تو عندي مشكلة. ريتو هذه قوة 7 هذه قوة دي 7 وهذه قوة دي إلا 7. أنا مبعرفش نستعمل. نستعمل الفكرة اللي قلت لكم عليها قبل وهي دليل القوة زوجي والعدد سالب إلى أن تصبح 7. نجم نبدل
7 قوة 18 هي نفس موجب. في 7 قوة 5 في 2 10. دائما نستعمل القوة 18 مع 10 تولي 7 قوة 28. طبعا أنا أراك ندخل في تمارين سهلة، مش معنى أنا الرياضيات كلها سهلة، أما الهدف من الحصص هذه هي دراسة ما تبقي من الدروس في العام الدراسي. ما نحبش نعقد عليكم الأمور، خاطر انتم في المنازل متاعكم نخدموا بالتدريج باش الماكسيموم متاعكم يفهم. لكن ثم تمارين بعد فيها درجة من الصعوبة، لكن لو كان اعتيامكم الأول يولي عددكم ينقص والتفاعل سورتو ينقص، وهذا ماهوش الهدف متاعي. هدف أن الناس الكل نواكبوا الخدمة الكل. بقى ناخدو توا 3 قوة 8 في إلا 2 قوة 8. هنا التلميذ عنده قاعدة نجم يخدمها اللي هي 3 في إلا 2 قوة 8 يساوي إلا 6 قوة 8. هذا يتسمى جاوب على السؤال. يحب يزيد يقدم إلا ذيك تقول بما له دليل القوة الزوجي ويكتب 6 قوة 8 نقول له زي صحيح. أما قبيلة نقسمها له غلط، على خاطر الإلا مع دليل القوة فردي باش تخرجوا لبر، تخرجوا لبر يولي ما عادش في شكل قوة. باه ناخدو توا 9 قوة 11 في 3 قوة 9 واللي بعده ناخدو 16 قوة 5 في إلا 4 قوة 3. شنو هذا كيفاش نخدم معاه؟ هنا 16 هي 4 قوة 2 هذايا إلا 4 قوة 3 خليها على روح عندي ما نعمل، ما ممنوع مش نردو هاك، خليها هكاك ونختم. يساوي 4 قوة قداش 10. منجمش توا نعمل 10 مع 3 لا، خاطر هذي 4 وهذي إلا 4. شنو نعمل في الوضعية هذي؟ لازم نردو بنفس العدد لقوى مختلفة باش نجم نطبق القاعدة اللي هي شنو نعمل؟ هنا 4 قوة 10 علاش ما رداش إلا 4 قوة 10 بما أنه دليل القوة زوجي، دونك تحطو سالب وإلا موجب على الدلالات ديما النتيجة باش تطلع موجبة منقلقنيش. ها ولا نفس العدد، دونك يساوي إلا 4 قوة 10 مع 3 13. وهكا نتسماو وصلنا للنتيجة. هكاك الخدمة وديما نمشي. العملية الأخيرة اللي هي إلا 4 قوة 3 الكل قوة 7 في إلا 64 يساوي هنا إلا 4 7 في 3 21 64. كما قلت لكم ثم
قوة لازم يكونوا حاضرين، هي إلا 4 قوة 3. 4 في 4 16، 16 في 4 64. ولات لي إلا 4 قوة 21 مع 3 24. كي يحب يزيد التلميذ عنده الحق، كي باش يكتبها الإلا ذيك باش يقضي عليها، يكتبها 4 قوة 24. يجيني تلميذ يقول لي مسيو أنا نحب 4 ذيك نردها 2. 2 قوة 2 لكل قوة 24 ما يسالش، 2 قوة 48. كلها نتائج مقبول. نمشي إلى التمرين ضد 7. التمرين ضد 7 صفحة 99. به الفيديو هذا هبطوه هو تولى فيه طول، نعمل فيديو آخر ولا ينقص عليه.